اللهم بارك. تا الصخر ولد الحرام، تا راه صاروخ هذا. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جد جد جيده. ان شاء الله اليوم تقصيره مع البوري، جينا لقينا البحر هربان، شاد لي الوقت، لقيتو هربان زوين. المهم مقصرين شويه، نحيدو stress ديال الخدمة ونحيدو stress وشادين السون وصافي. راكم عارفين البلاصة اللي جي نصيد فيها راه مورا القصر، البلاصة المعلومة ديال البوري المقطر. هاد البلاصة ديال كدير بوري مطنطن، غير هو خاص يكون باغي ياكل وصافي. هذا هو ال plan، خاص تجي تلقى باغي ياكل. راه كاين شي بوري اللهم بارك كبير بزاف ديال كيلو، 2 كيلو، كيلو ونص، فهمتي؟ كاين 3 كيلو، 4 كيلو، ولكن راه هذيك هي الفراج. هذيك اللي جيتي وضرب هذيك هاد البوري هذا غتفرج. نتمناو تكون شي حاصله اللي غنستمتعوا بها وصافي. راكم عارفين حنا راه ما كنجيوش باش نشدوا الحوت، كنجيو غير باش نستمتعوا، وان شاء الله خير. اي واحد combat، combat الاخوان. بوريه اللهم بارك مزيانه، بوريه بعقله. ملي كنقولوا بوريه بعقله، بوريه بعقله الاخوان. ها هي، ايه مشات منا. ها هي الثانية الاخوان، مشات الاولى، الثانية ها هي جايه، ولكن هذه صغيرة صغيره، هذه صغيرة بزاف، هذه صغيرة بزاف، ما خصناش نطلع عليها راسها، ما خصناش نطلع عليها راسها. ها هي، نتوما الاخوان، ها هي ال combat en direct، combat en direct. يا سلام يا سلام يا سلام. ها هي بعد فين تمشي؟ يا بسم الله. انتوما الخوت، هذيك اللي ضربت انا راه وقيلا اكبر من هذه بزاف. يا لهاد الغروب هذا تبارك الله، يا زوينة مقلة. اللهم بارك مزيانه. مشات الصخر ولد الحرام، مشات جيت الصخر. يا الخوت اللهم بارك كبيرة كبيرة. كبيرة اللهم بارك مزيان، اللهم بارك مزيان. لا راه خارجة جاية، خارجة جاية، خارجة. اللهم بارك. الترى صاروخ هذا، الترى صاروخ. راسو قاصح، ما راسو قاصح. طوبيس هذا هو اللي كنقلبوا ليه الرئيس. انتم يا رب، انتم اللهم بارك. هو اللي كنقلبوا هاك شاده سير. اللهم بارك. هيا اختي جاية. اللهم بارك. ضريبة اخرى. زيد اخويا زيد. غضربها دابا، ضرب والله ما كتبان لي تجرني. زيد هيا الخوت زيد. هادي واخا هكاك صغيرة صغيرة شوية، هادي كنطرها ما تخافش. حنا باقيين معكم واخا طاح الظلام، بحال المنظر ولا زوين هنا. هانتوما كاع الرياسة، كاين اللي كيجمع البوبيط، كاين اللي كيقلب على العكريس، كل وشنو كيدير، كل كيجمع الروطال. ولكن هذوك الجرياسه اللي ليه، هذوك المحاربين هذوك بزاف، هذوك هذا امر هادو راه كيحاربوا البقاء الاخوه. هادو راه ماشي، هذا راه حرفه ديالهم، راه ماشي زعما كنقول لك خدامين تيصوروا طرف الخبز، لا، هادو كيحاربوا البقاء هادو. الله يلطف بهم والله يدير لهم شي تاويل وصافي. عرفتي الانسان راه كيتعذب، والله الا كيتعذب ديال بصح. راه خليني من خدمة ديال العذاب ولا بناي ولا كذا، راه الا ما جربتيش هاد الصيده هادي، الا ما جربتيهاش ما تهضرش عليها، ما تدويش عليها، بقى ساكت وبقى تفرج، حيت ما غاتحسش بها. خصك تدوي عليها، خصك تجربها باش تدوي عليها. بالنسبة للناس اللي كيمشيو غير كيديفولا وهذه راه مزيانه، غير الناس اللي كياخذوها حرفه راه كيتعذبوا مساكن. وكاين اللي ما عندوش خيار، ما كيلقاش ما احسن، كيرتاح في البحر، فهمتي؟ كاين شي ناس الا ما كانش البحر راه ما كاين والو، خاص ضروري يجي للبحر، خاص ضروري يصيد في البحر، خاص ضروري يشد الحوت ويبيعو. راه الكوسطه فينا هي البحر، ها انت شوف البحر راه مكرط، ولكن راه داخل داخل وغيبقاو تما لداخل حتى الرجوع ديال الماء، وملي غيخرجوا كيعوموا. هذا هو ال plan، غيطيح الظلام ويخرجوا كيعوموا، وهادشي اللي كاين. السلام عليكم الخوت، نتلاقاو ثاني في فيديو جديد. راه البوري صافي راه مشى دخل، البوريه ديالنا اللي شديناها هي اللي بقات، هي اللي شدينا، الله يبارك. ايوا نتلاقاو ثاني في فيديو جديد.